اهلا وسهلا الميمات، اهلا وسهلا خواتاتي الغزالات، يا احلى ميمات واحلى متتبعات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحه جيده. وانتم كتشوفوا معايا الفيديو ديال هذا النهار، فيديو جديد ونهار جديد. كيف العاده نبداو بكلامنا بالصلاه على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين الغزالات الميمات الغاليات على قلبي كلكم؟ تسطروا ليا على الميمات الغاليات الغزالات. المهم نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون عندكم الصحيحه. كما كنقول لكم دائما، الا كانت الصحه راه هي كل شيء، ما كيهم لا فلوس لا حتى شي حاجه. اهم حاجه هي الانسان تكون عنده صحيحته ويحمد الله ويشكره عليها. مرحبا بكم معايا في الفيديو ديال هذا النهار. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم روتين صباحي، روتين استقبال الضيفه ديالي اللي قلت لكم في البارحه هكا في الفيديو. غادي تجي عندي واحد الصديقه اللي عزيزه وغاليه على قلبي. تعرفت عليها في الصراحه غير في اليوتيوب، كنا كنتواصلوا في الواتساب، كتهضر معايا وكنهضر معاها. وراه دائما نبارطاجي معكم القناه ديالها في المنتدى، تشوفوني دائما كنحطها شهيوات رانيا. صافي وهكا تطورت العلاقه ما بيناتنا، وقالت لي راه بغيت نجي لعندك. قلت لها مرحبا والف مرحبا، انا بابي مفتوح في وجه الجميع، يعني في لهكا المتتبعات الغاليات اللي بغات تجي مرحبا والف مرحبا. ايوا صافي الغزالات، المهم غادي تجي عندي هذا النهار هذا. اول حاجه درتها قلت غادي نجمع الصالون، لان الصالون ملي جمعته السيمانه اللي فاتت وهكا دوزت عليه الغبره فاش كانت غادي تجي عندي صفاء. صافي من تما عاود تقصوا، راكم عارفين مع دابا السراجم كيكونوا كبارين وكنطلوا هكا على الشارع، فالغبره ما نعاودش ليكم كتعمر هكا تضرب الغبره. صافي دوزت هكا على السرجم. راكم شفتوا ديك الحله الاولى فاش حليته كله منقطو مطبع، مسحتو هكا مزيان باش الا حليت الريدو ما تضحكش عليا. تقول لي يا اختي كنشوفك في الفيديوهات نقاو التاويل وكتعطينا الطاقه والحماس، ودابا اش هاد الشيء هذا؟ وصافي ودوزت على دوك الديكورات هكا اللي في الكوانات، دوزت عليهم هكا شويه ديال الغبره. وهنا كيف العاده اسماعيل كيدخل ويلوح لي حوايجو في الصالون، وعييت ما نهضر معاه. سبحان الله راسو قاصح. كنقول له شوف دخلتي حتى صباط دخل بيت الناس ما كتبدل حوايجك ورميهم تما. هو والو يجي يرمي لي الحوايج انايا في الصالون يمشي. وراكم عارفين اللي كيكون راسو قاصح، واخا تقيلي طب لي بالغياطه وبالبندير والله لا بدل داكشي اللي في راسو. صافي هنا دوزت غادي ندوز هكا واحد الجميعه خفيفه على الصالون، وندوز له هكا واحد الشطيبه وواحد جفيفه على تركب، لاننا غادي نجلسوا هكا في الصالون. راكم عارفين مع البيت الاخر عندي صغير وبقاو هكا مزاحمين والحال سخونه. عرفتي حنا في مكناس هنايا ما بغاش كاع يبرد الحال، والله العظيم يا البنات راني كنشقارتي وكنقطر بالعرق، ما بغاش كاع يبرد عندنا هنا الحال. صافي قلت هكا الانسان يتفاجئ باش كتكونوا جالسين في شي بلاصه هكا اللي واسعه، ما كيحش هكا الانسان بالصاد وكيتفاجئ. والصراحه حنا راه ما دايرينوش ديكور، دايرينو غير الحباب والصحاب الغاليين والعزاز على قلوبنا. صراحه هذا الصالون نفعني والله العظيم البنات، اللي نفعني كيجي هكا شي حد وكيكونوا الوليدات الصغار وداك الشيء كيلقاو هكا الحاجه متيسعه. صافي الغزالات هنايا جمعت الصالون وقديته. هنايا دزت لهذا السيجور هذا حتى هو كنمسح ديك المرايه، مسح فيها هكا الغبره. عرفتي واخا كنمسحها والله العظيم كتبان لكم نقيه، كدوز هكا نهار لا يومين كتغبر. انا ما فهمتش الغبره منين كتجيني في الدار، والله ما فهمتها منين كتجيني. المهم دائما يديو بيد المسيح باش هكا كتحافظوا على الحاجه، اي حاجه شريتوها جديده كتبقاو هكا كتحافظوا عليها باش كتبقى نقيقيه. اما الانسان الا خلاها موسخه ويزيد وسخ على وسخ فكتعلق، كتولي موسخه حتى كتبقى تبان قديمه. يعني الحاجه فاش تاخذوها كجديده ديما يديكو يد المسيح وتهلاو فيها باش كتبقى دائما كتبان جديده. انا صافي هاد البلاكارت صوابت زعما كنمسحو غير حيت هو ديال الام دي اف، مسحته غير بالماء ديال الزاج، داك الماء باش مسحت المرايه هو باش مسحته. ايوا صافي الغزالات، المهم هنايا غادي ندوز هكا بواحد الجفيفه بشويه ديال جافيلو سانيك روا، وندير البنات هكا شي شويه ديال البخور باش نعطر الدار. وهانتوما معايا.
البنات. المهم ساليت الجميع، جمعت الصالون، قديتو مسحت الغبره، راه عطيتو لخاطري في التصوير كنزرب هكا المقاطع وكنشارك معكم القيطات وصافي. المهم هو تنقى. داك السرجم حتى هو هكا مسحتو. المهم هانتوما السديد درات مجموعين، الطبله مسحتها، هاد الصندريات هادو حتى هما مسحتهم. مسحت حتى هنايا فوق هاد السور هذا هكا الكحل حتى هو صافي مسحتو. وهنايا حتى هو مسحتو، عرفتي كنعامر بالغبره هنايا. هاد البلاصه هادي كانت عامره واخا عاد ما مسحتو السيمانه اللي فات. المهم السيمانه كنمسحو، قديتو المرايه حتى هو مسحتو. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم راه ماما هي جات دخلات، هي دخلت للكوزينه لقات البصله وقادات داكشي باش يجينا هكا في التصوير ساهل. فينك؟ ايوا صافي هادشي. صافي ماما جابت هنايا الدجاج، خداتو لي البارح وغسلاتو ودارت له الملحه والحامض. جابت لي الحمص مفزق، البصله هي وجداتها. المهم حنا نشاركوا معكم الطريقه ديال الكسكسو بالتفايه. هنايا قادات البصله حتى هي. المهم وجدات كلشي، العطريه، الزبيب، هانتوما. المهم كلشي واجد. ها هي البنات ماما. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ اموركم مزيانه؟ كي درتو مع النواد ديال الدراسه والصهير كلشي مزيان؟ جمعه مباركه بالصحيحه والسلامه باش تمنيتو في حياتكم يا ربي. ايوا اليوم زكيه قالت لك اجي ديري ليا كسكسو ديال التفايه، طلبوا لي المتتبعات ديالي، قلت لها مرحبا نجي. علاش؟ على قولي لهم شكرا على الدعوات اللي دعاو معاك. كنشكركم على الدعاوي اللي كتدعيو معايا. الله الا يجازيكم من عنده، ربي اللي غيسركم ويحفظكم وينجيكم، والله يعطيكم ما تمنيتو في حياتكم، والله يسهل اموركم في هذا النهار الجمعه يا ربي. وهاد العواشر اللي جايه اللي كتمنى شي حاجه الله يعطيها لها من عند الله، والله يخليكم وليداتكم ووالديكم ورجالكم، واللي ما مجوجاش الله يسهل عليها، واللي حامله الله يكمل عليها، واللي ما حاملاش الله يفرحها يا ربي يعطيها الذريه الصالحه. وكنشكركم بزاف على الدعوات اللي دعيتوا معايا. ان شاء الله يا ربي الله يسهل امركم، والله ينوركم، والله يسركم ويحفظكم من عينين بنو ادم وشر الخلق الخايب وعينين بنو ادم الخايبه يا ربي. كنسهل عليكم من عند الله، والتحيه لكم كبيره. يلا شكرا. ايوا نتوما هي ماما دعات معاكم. ايوا صافي يلا دابا غتدوز تنصب هكا التفايه وتنصب كسكسو، نشاركوا معكم الطريقه. صافي انا ماما غتبدا النصيب ديال الدجاج. درت كاس ديال الماء، زدت عليه شويه ديال الملحه، وزدت انا معلقه كبيره ديال الخرقوم. داك الخرقوم البلدي هذا اللي كتشوفوه انا، داك الخرقوم نيت العارق مزيان باش كيعطي اللوين. غتزيد هنايا معلقه صغيره ديال البزار صافي. وهنايا غادي تزيد واحد المعلقه صغيره ديال السكينجبير، وهنايا غتزيد واحد الضامه ديال الزعفران شعره، واللي كتوفر هكا الزعفران شعره دير هكا الزعفران شعره صافي. كتخلط هاد العطريه هذه كامله، وغادي تزيد ديك الدجاجه غادي تشرب لها مزيان، راه حلات لها الصدر ديالها والفخيضات ديالها. هنا البنات راه ما كديرش الزيت في الاول حتى كتقلى الدجاجه عاد تزيد لها الزيت هي. المهم نتوما تبعوا المراحل ديال ماما راه كيجي بنين وغزال. صافي هنايا شرملات ديك الدجاجه بديك العطريه وجمعات ليها دوك الرجيلات ديالها. وهنايا غادي تزيد ليها البنات ديك بصله، خدات جوج بصيلات هكا متوسطين قطعتهم هكا شلضاتهم، وغديرهم تحت ديك الدجاجه باش تعسل ديك البصله وكتجي هكا معسله. وصافي وغادي تزيد البنات واحد المعلقه كبيره ديال السمن، ماشي داك السمن الحار تيعطي الريحه مجهده، المهم داك السمن المزيان. صافي هنايا البنات زدت معلقه كبيره صافي، وغادي تردها فوق البوطه وتخليها حتى كتقلى على خاطرها، كتنقصوا عليها البوطه وكتخليوها كتقلى. هنايا البنات من بعد ما تقلات مزيان هنايا زدت ليها هكا ربيطه ديال القزبور والمعدنوس ربطاتهم وصافي. وغادي غادي تمرقها بالماء باش طيب. راكم عارفين درتو هنايا ما سدتش عليه في الكوكوط لان الدجاج دغيا كيطيب. صافي هنايا عاد غتزيد الزيت، زدت هنايا شويه ديال الزيت البلديه، وغادي تزيد عليها البنات شويه ديال الزيت الروميه. انا راه كثرت البلديه على الروميه صافي. وكتخوي الماء حتى كيوصل للجناح ديال الدجاجه، وغادي تزيد البنات المحمص اللي مفزقه ليله كامله صافي. وغادي تغطيها وغتخليها حتى يطلع فيها البخار. عاد غادي دير كسكسو، درنا كسكسو البنات الرقيق كديروا غير جوج تفويرات. المهم كسكسو بلا ما نشاركو معكم كلشي كيعرفوا. انا راه من بعد ما طلع البخار من هكا من البرمه درت كسكسو باش غادي يفور ديك الفوره الاولى. ديك الساعه فاش غادي يفور عاد غتزيدوا الفوره الثانيه. هنا غندوزو باش نصاوبوا التفاح
نتايا. خدات 4 ديال البصلات كبارين قطعتهم على شكل شرائح طوال، زدت عليهم واحد الضامه ديال الزعفران، وزدت عليهم تقريبا واحد 2 معالق صغار ديال الخرقوم، وهنايا واحد المعلقه صغيره ديال السكينجبير، وواحد المعلقه صغيره ديال البزار، غير نص معلقه ماشي معلقه عامره صافي. وكتزيدوا البنات حتى هنايا السمن، حنا ما بغيناش نكثروا حيت اسماعيل ما كيبغيش، وكديروا المسكه الحره، ودرت شويه ديال الملحه صافي. هنايا زدت البنات 2 كيسان ديال الماء باش هكا ديك البصيله ما كتحرقناش، وزدت هنايا البنات الزيت، درت هنايا شويه ديال الزيت الروميه صافي، وغادي تغطي عليها حتى تنزل ديك البصله. هنا البنات من بعد ما نزلت لينا ديك البصله، ها نتوما كيف ما كتشوفوا راه بدا كدخلها الطياب، كتبقى هكا مره كتحركها باش ما كتلصق ليهاش، راكم عارفين الا غفلنا عليها كتبقى تلصق لينا هكا لتحت في الكوكوط صافي. هنايا من بعد ما نزلت مزيان ديك البصله زدت لي هنايا الزبيب، هنا راه دات ماما 10 دراهم ديال الزبيب الحمر صافي. غديروا هكا من الفوق وغادي تسد عليه الكوكوط وتخليه حتى يدخلوا الطياب، عاد غدوز تعسلو. هنا من بعد البنات ما دخلوا هكا الطياب زدت هنايا البنات معلقه صغيره ديال الزبده صافي، وغادي تزيد له دابا باش غادي تعسلو، غادي تزيد له البنات القرفه، وغادي تزيد له شي شويه ديال العسل. هنا درت له معلقه صغيره عامره مزيان كيف ما كتشوفوا ديال القرفه، وغادي تزيد له معلقه ديال الزبده صافي، وغادي تخليه حتى كيتعسل. زدت له هنا معلقه ديال العسل في بلاصه السنيده، لان السنيده كتطلق الماء درت هنايا العسل، راه درت انا 4 ديال المعالق. هنا البنات صافي غادي تخليها حتى تعسل مزيان على خطره وغتحيدها. المهم هنا البنات في الفيديو غيبان لكم شي لقطات التصوير ما واضح وشي وحدين واضح، لان كان ديشارجا ليا التليفون، ودابا هاد اللقطه هادي واللقطه اللي غتشوفوني خارجه فيها على برا يعني غيجيكم التصوير شويه ناقص، راه صورت غير بالتليفون ديال ماما صافي. الغزالات هنايا هاد التفايه هي راه واجده هنايا تعسلات. هنايا كسكسو راه فار الفوره الاولى حيداتو ماما صافي، غادي هكا تفزقو بالماء، وتزيد له شويه ديال الملحه وشويه ديال الزيت وتخليه حتى يشرب داك الماء، وغادي دوز باش دير له التفويره الثانيه صافي. هنا في التفويره الثانيه كانت الدجاجه راه طابت، حيدات الدجاجه وزدت هنايا الكسكسو صافي. هادشي اللي كاين. المهم الكسكسو ديالنا ها هو راه وجد، التفايه حتى هي راه وجدات. المهم كلشي واجد، راكم عارفين الكسكسو ما كيشدش الوقت. نتوما البنات هي الدجاجه غتحيدها دابا وصافي، حتى التفايه ديالنا وجدات. المهم غادي نمشي دابا باش نتعرض للضيفه ديالي. البنات انا خرجت صافي، انا غير نتعرض لها ونجي نعطيها لك صافي. البنات خرجت، راه هذه رانيا وصلات، غنمشي نتعرض ليها. انا عرفتي اللي جا عندي كنقيدو للحمام، كنقول له سير وقف حدا الحمام، شدو الطاكسي ونقول له حدا الحمام، حيت هنايا البلاصه زعما اللي معروفه هنا حدايا هي الحمام. انا براسي هذا الشارع هذا ما عارفاش شنو سميتو، واخا عامين وانا ساكنه هنايا ما عارفاش شنو سميتو، وكنقول دائما نسول شنو السميه ولا نقرب داك الورقه ديال الضوء وما كنشوفش. ايوا صافي. المهم غادي نمشي نتعرض لها. راني فرحانه والله العظيم البنات الا كنفرح فاش كتجي عندي شي متتبعه، لان بصراحه ما كيجي عندك غير اللي كيبغيك، وهي مسكينه قاطعه مسافه من برشيد باش غتجي لعندي. والله الا نهار كبير هذا عقبه ما تجيو عندي ان شاء الله كاملين ندير لكم شي قيطون في السطح ونجلسوا فيه تما. لا والله العظيم مرحبا بكم، اللي بغات تجي مرحبا والف مرحبا. صافي البنات انا غادي نمشي دابا باش نتعرض ليها ان شاء الله. ايوا صافي داكشي اللي درنا غادي نبارطاجيه معكم يا الغزالات. راني كنطير من الفرحه، راه تبان الفرحه غير من عيني. مسكينه جايه ضربه تماره والله العظيم، والشموش عرفتي عندنا البنات الصاد في مكناس مازال بحال السخون. ايوا هادشي اللي كاين، يلاه تنتلاقى ان شاء الله ونوريكم صحيبتي رانيا. واخا راه كما قلت لكم راكم كتشوفوها في الفيديوهات هكا البنات اللي دخلوا عندها، ولكن نعاود نوريها لكم ان شاء الله. هانتوما البنات، ها هي صاحبتي جات. راني غلطت قلت لكم سميتها رانيا، هي راه بنتها اللي سميتها رانيا، هي سميتها سكينه. السلام عليكم، كيف دايرين؟ مرحبا بيا عند الناس ديال مكناس. جيت عند مرحبا والله الا نهار كبير. عند الصديقه ديالتي زكيه، ربي يخليك. لا والله شوفي فرحانه الحمود ديالي غيتشرق. قال لي كتباني هنا بشكل على تصويرك. والله الحمد لله عرفتي في التصوير كتبان كبيره شي شويه وما عطيهاش حقها. والله غزاله تبارك الله والله العظيم الا نتمنى. ها هي الكتكوته ديالها، هي رانيا. هي رانيا هي اللي مديره ليا الغلط في القناه. هي الشنيوله ديالي خويا الله يخليها لك. والله الا نهار كبير هذا اللي جيتي لعندي، وجايه مسكينه وجايه متقله. شوفوا الخرجه في يديها وجايبه لي مسكينه الحلوه. لا والله العظيم غير داك الوقت ما راه قلت لك يعني تستاهلي كل خير. لا غير هادشي تبارك الله. تنطلع البنات نوريكم جابتي مسكينه في بلاطو ديال الحلوه، ونيت كنتفرجوا فيها كدير الكوموندات كانت كتشهيني بصراحه. وقلت لها خصك تذوقي من هاد الكوموندات. شوفي معايا في التليفون. والله
لا جبتي وراه تفرجت في الفيديو ديالك وقلت الله على بلاطو ساعه صدق كتب ليا. والله الا درتو لي يا قالت النهار شكرا كنت حبيبه ما بغيتش نقول راه هذا راه ماشي كوموند البنات راه الزكيه، ولكن قلت غنخلي لها مفاجاه. وشكرا اختي الهلا نستاهل كل الخير. المهم البنات ها نتوما معنا ان شاء الله تشوفوا معنا تنطلعوا ان شاء الله ونوريكم الحليوه وتكملوا معنا النهار كامل. ها يا ماما صاحبتي جات. مرحبا. الله يبارك فيك. مرحبا. ها انت ها البرشيديه. الله يبارك فيك. لاباس كبيره الحمد لله. ايوا مرحبا بك. الله يبارك فيكم. زيدي شوف مسكينه جايه مع الدباره راسها متقله مسكينه والله الا غير دبتي راسك. يا ربي يخليك زيدي دخلي مرحبا بك. سلمي عليكم بالرزق. مرحبا والف مرحبا والله الا والله الا جيتي مع الدباره راسك والله العظيم. عيني اختي نوريهم البلاطو ديال الحلوه يشوفوه. اجا ماما حلي هذا نصور لهم الحلوه راه هي اللي كتخدمها تبارك الله. جبدي عرفتي تفرجت واحد الفيديو وجالسه كتصاوبو وقلت لها ناري طيحتي لي ريوقي في داك شوفوا تبارك الله البنات غزال درت الشكيلات فنين ديال اللوز. خاصها دورة مصورهم انت في القناه ديالك. ايوا ها نتوما البنات الا بغيتوا هادشي ديال اللوز وداك ها نتوما البنات راه هادشي كامل كتشاركوا معكم في القناه ديالها شهيوات ووصفات رانيه كدير داكشي البنات غزال الكوموندات ديال اللوز الكيكات هي اللي كتصاوبي كلشي اي خدمه كانت عندها كتبارط. مرحبا بالبنات ديالي عندك. مرحبا بكم البنات. ايوا نتوما البنات دخلوا عندها مسكينه وشجعوها حتى هي ودعموها راه تستاهل لان كتخدم على القناه ديالها وكما قلت لكم راه كتحط الروتينات كتحط وصفات كتحط داكشي غزال. المهم قناتها بحال القناه ديالي ودرويش الله يعمر ليها الدار وحاضقه والله البنات الا تدير فيكم الطاقه والحماس. قناتها غزاله ما شاء الله غتدخلوا ان شاء الله ما غاديش تندموا. وشوفوا تبارك الله هادشي هما راه خدمته بيديها. ها انتم شوفوا البنات تبارك الله ما شاء الله خمسه وخموس. هنايا دارت الكعبه مسكينه عمراتو غير باللوز ودابا عيطت لها في التليفون قلت لها ناري شهيتيني قالت لي مسكينه داك البلاطو غير ما بغيتش نقولوا في القناه راه ديالك. ها انتم البنات ها انتم كاين هذا الشكيل هذا. المهم هادشي راه كامل معمر باللوز. ها انتم صافي تدخلوا القناه ديالها ان شاء الله وغادي تلقاو كلشي. وهذا هو الكسكسو ديالنا البنات اللي شاركت معكم جا. يا سلام كنقول ماما من هذا الفيديو هذا الله يعطيك الصحه وتضيفه ديالي عجبها وحمقها. صافي الغزالات ديالي هذه هي الغديوه ديالنا اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. نتغداو ان شاء الله ونرتاحوا هكا ونتكاو شويه لان مسكينه عيات. صافي وغادي ندوز باش نحط ليها الكوتي. هذه هي الطبيله ديالنا ديال الكوتي البنات. المهم داكشي بسيط وعادي. صافي حطيت ديك الحليوه اللي جابت وهنايا المخمرات اللي شاركت معكم البارح سخنتهم وحطيت حتى هنايا الكيكه وزدت شويه ديال الشنيك وشويه ديال الكرواسه صافي والباغيط والفرماج والكونفيتير والزيت وقهيوه. والله يجعل البركه كيف ما كنقول لكم دائما اهم حاجه هي اللمه ديال الحباب. اما الماكله راه ما كتبقاش في المعده. هنا راه حتى هي راه جالسه كتصور. خرج علينا هذا التصوير ولينا مشويين فين ما مشينا نصوروا. وهنايا كنكون وصلت معكم لنهايه الفيديو. نتمنى يكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايكات والبارطاج مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش هكا تزيد تكبر القناه ديالنا. علاش لا يا اختي ما نوصلوش للمليون. كنضحك معاكم قولوا لي انت وجه المليون. علاش لا اختي راه قالك اللي تمنى يتسنى اللي يتسنى الله سبحانه وتعالى كل شيء قريب عند الله. يلا الغزالات ديالي دمتم في امان الله وحفظه. بسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.